نواصر بالدجاج بنين ويعمل الكيف. يلا تبعوني. نقليو البصل والدجاج، نفوحوا مغرفتين كبار فلفل احمر، مغرفتين كبار طماطم معجونه، راس ثوم، فلفل اكحل، ملح، تابلو كروية، كركم، ورقة رند وفلفل شايح. نزيدوا الحمص ونصبوا الماء. كي قرب الدجاج يطيب نحطوا النواصر يفور اللي حطينا فيه زيت، فلفل اكحل وملح، وكل مرة نمرقوا بالصوص متاعنا ونخليوه يفور مده ربع ساعة. طاب النواصر نصبوه ونصبو فوقه شوية صوص وندخلوه لل four 180 درجة مدة 15 دقيقة. وهكا نكونوا تحصلنا على نواصر يعمل 66 كيف. وما تنسوش تتبعوني على انستغرام، تيك توك، فيسبوك، على ال page فادي قطي. توا يلا نتعداو لل dégustation.